Sunlight shining, darkness glows so bright. You once told me I'd have to dim my light. My mystic being held by gravity. I almost let you hold me. ولو انه كان ال super غاب لسنوات، يرجع اليوم والنجم الساحلي يفوز قدام شكون؟ قدام المنافس التقليدي الترجي الرياضي التونسي. باش نعرفوا مستوى الفريق وين وصل بعد 5 شهور خدمه. بعد حصلنا على كاس الجامعه توا ça fait 2 mois من غير لاعبين دوليين، ولكن المقابلة نتاع السوبر يمكن référence باهيه باش نشوفوا معنا الفريق مستوى نتاعو exactement وين وصل قدام مراهن نتاع العادة نتاع البطولة والكاس. والحمد لله اللي كل شيء كان مريقل وفريق ظهر في مستوى باهي، وتبقى ما ناخوش هنايا، راه مازالت لنا الخدمه. ان شاء الله من السنة نقطعوا العادة هذه، وان شاء الله معناتها نكونوا معناتها اول مباراة خصوصا مع الترجي نكونوا معناتها حاضرين ونكسروا العادة هذه. يعني تحسوا بها اللاعبين موجود؟ لا، نحسوا بها bien sûr. ديما معناتها المشكلة اللي قعدت لنا في الخاطر معناتها لان احنا ولا l'Espérance. فما فرق اخرى ان شاء الله ترجع وقاعدة تخدم في خدمة باهيه، ان شاء الله نراوهم في المواسم القادمة يكونوا مراهنين ساده معنا على البطولات الكبرى. Ça va être dense toutes les saisons. Et vraiment, c'est intéressant. Le niveau intéressant, c'est très vif. En Tunisie, le volley, c'est très vif, c'est très mobile, et beaucoup d'animation. Et on passe des bonnes journées en jouant du volley spectateur. Encore, je reviens que la qualité des spectateurs ici, c'est impressionnant. سي بوريس كيف جا وحكيت معاه، اللي هناني اكثر surtout l'intégration، معناها باش يعرف عقلية اللاعب، وانه انسان معناها لاعب دولي قبل في الاتحاد السوفيتي، l'Union soviétique، معناها كان لاعب دولي. انسان بيد هو يقول لك تولدت في الديكتاتوريه وعشت في اقوى ديمقراطيه. مدرب اجنبي وعقلية بتاع volleyball معناتها تنجم تكون سلاح ذو حدين، كما ينجم ينجح كما ينجم يتأثر. الحمد لله مسيو بوريس معناتها كان فاهم الحكاية معناتها قاعدين احنا نعاونوا فيه، هو يعاون فينا، فهمت؟ الحمد لله لحد الان معناتها فما حتى صار شيء معناتها لاباس، نخدموا على رواحنا وان شاء الله القادم افضل. Pour le moment, on roule bien sur les rails. Déjà, deux titres, deux coupes, ça donne déjà beaucoup d'avis aux joueurs. Et j'espère que ça va aller. Mais le chemin, il est long et long. ال niveau الكبير لازمك ديما تخدم و l'équipe حاضره، donc ان شاء الله نكملوا نخدموا. واهداف فريق كالعادة معناها الاحراز على الالقاب. Prochainement à court terme معناها عندنا بطوله العربية الاندية البطلة تصير في تونس، في تونس. Cette équipe, il possède des joueurs de cadre, c'est important, il y a des joueurs à niveau international, mais il faut aussi penser travailler avec des jeunes, et lancer des jeunes sur un rythme international aussi. Et ça, c'est, je pense, un objectif l'intérieur du groupe, l'intérieur de l'organisation du club. Et ça, c'est, je pense, c'est encore c'est plus important.